يقول ناصب علي وهذا حرامي كاتب هذا حسابي الثاني وانت حضرتني. نعم صحيح انا حضرتك. السلام عليكم ورحمة الله، مساكم الله بالخير، وياكم ياسر بابا، واليوم راح نجاوب على الاستفسارات وراح نعطيكم كل تعليق صورته والجواب عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ. أول واحد أبو خالد، متى تنتهي العطلة الصينية؟ العطلة الصينية بالفعل تقريبا هي نقدر نقول انتهت. بعض الشركات بدأت الدوام وبعض الشركات معناتها لسه ما بدأت، فاحنا حاليا بدينا الدوام. بعض الشركات لا بعد يوم او يومين، ف 12 بالشهر 13 بالشهر تعتبر المحلات والشركات كلها انفتحت، والسوق الرئيسي ينفتح يوم 12 بالشهر، يعني بعد في يومين او 3 ايام ان شاء الله. جنة الأحلام، كم المبلغ الذي بدأت به وما هي الصعوبات التي واجهتك في الصين؟ يعني تقول شلون بديت بأي مبلغ وشنو الصعوبات؟ الصعوبات اللي واجهتني أكيد هي اللغة والطعام، لكن بفضل الله سبحانه وتعالى. أول مرة أجاوب على الكم مبلغ. كم مبلغ بديت به بالصين؟ بديت مو صفر، من تحت الصفر. نعم جيت للصين واني مطلوب من تحت الصفر، لأن كنت طالع من خسارة، واحد سرق كل أموالي والأموال اللي سرقها هي مو أموالي، فبديت من تحت الصفر الحمد لله والشكر. بس قبل لا أجي للصين رحت التقيت بشخص انه يريد يستورد من الصين، وطرحت علي الفكره وتواصلت مع الصين وجبت صور واسعار، فبعت اول اوردر بعته قبل لا ادخل للصين. جلست مع شخص وقلت له هاي البضاعه كذا سعر كذا سعر كذا سعر، اقتنع بالفكره مالتي وقدرت اقنعه. فاول شخص، وطبعا انسان كلش عزيز علي، هو استاذ حسان من البصره، هذا اول شخص انا بعت له، ومن عنده بعد اعطاني مقدما قال لي هذا مبلغ. فالمبلغ اللي انطاني بيه انا من الارباح مالته بديت شويه شويه اكون نفسي بالصين. طبعا الصين كلش غاليه، لكن اكو ملاحظه مهمه، اذا انت تاكل اكل رخيص، مثلا تاكل باليوم ب$3 وجبات صينيه حلال، وتسكن سكن رخيص، مثلا غرفه صغيره ايجارها بالشهر $100، تكون بارده، تكون بدون تدفئه، تكون كذا، خلاص تقبل انت. يعني تعيش نفسك بالصين ب$100 بالشهر او ب$200، من هاي انت تقدر تبني نفسك وتصعد. ما انت تجي مباشرة اريد بيت كذا واريد اثاث كذا و$300 كذا، والطعام بالشهر يمكن $500 ما تكفيك، لا يفشل مشروعك. انا اقول لك يفشل، لان لازم انت اول مرة تطلع، يلا بعدين تقدر تشتغل. فهذا اول جواب جاوبتكم اياه ان شاء الله. سلمان يقول متى يرفع الحجر الصحي على القادمين من الصين؟ الحجر الصحي اصلا زاد، كان اسبوعين وهسه 3 اسابيع، واحتمال راح يصير شهر. فاللي يدخل للصين هسه تقريبا شهر حجر صحي بالفندق. طبعا الفندق تدفع فلوسه، الطعام تدفع فلوسه، كل شيء تدفع فلوسه، وبعد ما تطلع بعد ما يخلص الشهر مالتك ايضا بعدين يعطوك فد مكانات لك حق تروح له، مكانات مالك حق تروح له. هذا القانون صراحه دائما يتغير. انا بالنسبه لي انحجرت اسبوعين وبعدين اسبوع ثالث طلعت رحت للشركه مالتنا بلبنان، مكتبنا بلبنان، ورجعت فحجروني 3 اسابيع، اسبوعين بكوانزو، اسبوع بشنغهاي. احمد ذيبان، متى اربح جائزه؟ تربح جائزه من احنا نسوي مسابقه. تحياتي لك. شنو الصعوبات اللي مريت فيها، وبشنو اول شيء بلشت بتجاره، وكم المبلغ اللي بلشت فيه؟ مثل ما جاوبتكم، المبلغ اللي بلشت به هو تحت الصفر، لكن اول اوردر بعته هو الشغله، اول شغله بعتها اللي هي الشغله انا احبها وعندي خبره بيها، اللي هي المواد الانشائيه، العدد اليدويه، رولات حق الصباغه، فرش الصبغ، رولة، خلاط حمام، خلاط مغسله، العدد اليدويه والانشائيه، سبانه، سكول سبانه، عكس، حنفيه، من شنو، هذه هي اللي بديت بيها. لكن انا ما احب يعني ابقى بمكان واحد، فحبيت اتطور، فبعدين خليت يعني عده موظفين، وخليت كل موظف مختص بشيء. الموظف اللي يفهم بالكوزمتكس خليته على الكوزمتكس، الموظف اللي يفهم كذا خليته على غير شيء. انا بالنسبه لي افهم بالمكاين، لان قبل لا اجي الصين كنت اشتغل بصيانه المكاين، مكاين CNC والليزر وغيرها، فاحب اشتغل بالمكاين. لحد الان اشتغل بالمكاين، واذا تشوفون فيديوهاتي على اليوتيوب عندي هواي دروس على المكاين، شلون الصيانه، شلون اشغلها. والسؤال اللي بعده، عقيل الكظماوي، كيف ابدا من الصفر واصبح تاجر ناجح؟ كيف تبدأ من الصفر وتصبح تاجر ناجح؟ من الصفر يعني يا عقيل، يعني شلون تبدي من الصفر؟ يعني انت صفر وتبدي تجاره، شو تصير؟ تصير -10 يعني تصير تحت الصفر، ما ممكن تبدي من الصفر. بس انا نصحك نصيحه، انت هسه تريد تبدي تجاره، ما عندك فلوس، عندك طريقتين.
يا اما تجي على بضاعه ياسر او اي بضاعه تاخذ صور وتروح تعرضها على ناس انه انا عندي هاي البضاعه، دلل عليها، عرفت شلون؟ عندي هاي البضاعه وارد ابيعها وكذا وكذا وكذا، وتحاول انه تقدر تبيعها وتستلم فلوس. هاي حسب انا سويتها سابقا، نجحت. اول سنوات كنت اشتغل هيجي بس كلام، يعني ما عندي بضاعه. بعدين شويه شويه تطورت، قمت اجيب نماذج واصور عليها. شويه شويه تطورت الحمد لله والشكر، قمت لا اشتري حاويه اخليها بالمستودع مالتي وابيع من بضاعتي. فانت لازم تتخذ هذا الطريق اللي قلت لك عليه. لو اكو طريقه ثانيه وهي اللي انصح بيها، تشتغل عامل باي شغله، تشتغل عامل، بعد ما تشتغل عامل تحصل لك شويه، تجمع لك فلوس 100 200 300 دولار 500 دولار، ايش قد تقدر تجمع. المبلغ هذا اللي تجمعه هو هذا تبدا به تستورد من الصين. مع ياسر بابا ممكن تستورد حتى كارتون واحد ويوصل الكارتون، ومو تقعد تنتظر الكارتون، لا اشتري الكارتون وانساه. من توصل البضاعة بعدين انت شو تسوي؟ تبدي تروج وتبيع، وان شاء الله يا رب التوفيق للجميع. ودائما اذا انت ما عندك خبرة اختار البضاعة اللي انت تحبها او البضاعة اللي هي مضمون ربحها. يعني اكو بضاعة مرات تقول هاي هسه نازلة جديدة، احتمال تنباع واحتمال ما تنباع، لكن بعض البضاعة اللي تنزل بالسوق مبينة وواضحة جدا، يعني هاي تنباع بسهولة. نجي للسؤال اللي بعده، ما هي مدة وصول شحنة أو حاوية من الصين إلى الجزائر؟ الشحن تقريبا أغلب الدول من 20 يوم إلى 30 يوم، يعني 28 يوم 30 يوم 29 يوم، يعني على حسب الدول، مرات 21 يوم. أغلب الدول بهذا. بس عندك اليمن والسودان حاليا توصل الشحن مالته من شهرين إلى 3 أشهر. طبعا هذا في حال الظروف الطبيعية، أنا ما أكذب عليكم، عندي حاويات 3 أشهر يلا وصلت للزبائن، عرفت شلون؟ فهاي طبيعي، يعني هذا تأخير يصير بالجمارك، لأن هذا شحن مرات بالقطار، مرات بعض الدول بالقطار، بعض الدول بالباخرة، بعض الدول بالبري، فحسب الطريق يعني. فالبضاعة توصل لك، بس الوقت أنا دائما أقول لكم مثلا 45 يوم إلى 60 يوم في حال الظروف الطبيعية، لا سمح الله لو ما حصل شيء. السؤال اللي بعده يقول ضحكة أريد أصير تاجر بالصين، ممكن. شنو يعني شنو التاجر احسن من عندك؟ كل واحد من عندنا ممكن يصير تاجر. هو التاجر شنو؟ التاجر انت تشتري شغله وتبيعها، معناته تاجرت بهاي الشغله، حتى لو تشتغل شغله واحده مو صعبه هاي، ممكن اي واحد يسويها. لكن انت اذا عندك طموح تجي للصين، انصحك قبل لا تجي تتعلم اللغه الصينيه عن طريق الموبايل، عن طريق التطبيقات، عن طريق اي شيء. اللغه الصينيه، مو تتعلم انجليزي ما يفيدك بالصين، ممكن يفيدك شويه بس الصينيين اكثرهم ما يحجون انجليزي. فنصحك خصوصا المدن الريفيه، القرى اللي احنا بيها، يعني احسن شيء تتعلم الصينيه. واللغه الصينيه مو صعبه، نزل لك فيلم، نزل لك مسلسل، نزل لك شيء، عيده لحد ما تحفظ اللغه. انا هاي الطريقه اللي استخدمتها. ابو محمد يقول لماذا لم تعمل بالاقمشه النسائيه؟ ابو محمد حبيبي، انا صراحه من اسافر من مدينه لمدينه على حسب البضاعه اللي القاها بطريقي، وعلى حسب المعامل اللي هم يدعوني. يعني اكو مصنع هو يجيني يقدم لي دعوه، يقول تعال يابا انا عندي بضاعه صور، فهذا اروح اني اصور يم كذا سعر هيجي، يلا اقدر اشتغل بيه. فلحد الان ما صار قبالي ملابس، والملابس موجوده بمنطقه يسموها اعتقد شيشه او سيسه، فهذه المنطقه لسه ما رحت لها، يعني لازم اروح لها حتى اشتغل بالملابس، بعيده علي يمكن 3 ساعات. رياض حبيبي الحميداوي، اريد ابدي مشروع ابيع واشتري السبالت، شنو رايك بيه؟ والله استاذ رياض، بالنسبه للسبالت يعني صراحه موضوعها صعب. ليش؟ لان اكو ماركات بالدول، اذا كنت انت من العراق فاكو ماركات، يعني ال جي، ميديا، عندك السامسونج، عندك غيره، فهذه الماركات هي مسيطره على السوق. فاذا انت ردت تدخل وتجيب لك فد سبلت وتمشيه بالسوق تبيعه وانت ما عندك ماركه، صعب. واذا ردت تسوي ماركه فهذا بحث اخر، ممكن تاخذ ماركه خاصه بيك. اذا جبت ماركه خاصه بيك ممكن تشتغل، ممكن تربح بيها، بس اذا جبت ماركه خاصه بيك يعني تتعب. لازم يعني مثلا تجيب حاويه وتتعب عليها تدلل، يعني انت راح تسميه مثلا خلينا نقول المحمداوي، سبله المحمداوي مثلا، فانت لازم شو تسوي؟ تتعب حتى تقنع الناس حتى تشتري. بعد ما تتعب وتقنع الناس يصير عندك اسم، مثل ما صارت الشركات غيرك الحافظ وغيره وغيره وغيره، كلها بدت بهالطريقه هاي. فمشروع حلو لكن مو سهل، يعني انا اقول لك مو سهل. انا مصدر سبالت سابقا، حاويه وحده بعتها صراحه، ومن وصلت طلع الغاز مالته بينقص والزبون تاذى به هواي، والحمد لله والشكر بعدين المعمل عوضنا واشتغلنا به. السبالت الدزيناه كانت نوع وسط مو درجه اولى، لان هو الزبون بوقتها راد رخيص. يقول اللي يلعب بوبجي يصير تاجر؟
بحياتي ما جربتها او لا لعبتها من موبايل ابني فد يوم يمكن دقيقه او دقيقتين. ما احب اللعب لان انا احب الوقت. الوقت بالنسبه لي جدا ثمين، يعني استفاد من الوقت بكل شيء. اسوي لي مقطع فيديو، اشرح على التجاره، اروح ادور على بضاعه، استفاد من شو اسمه من الوقت مالتي. فما عندي وقت للعب، بس يقولون انه ناس ربحت من هاي الشغلات. المهم اللي بعده طريقة عمل تسجيل شركة بالصين. طريقة عمل تسجيل شركة بالصين أول مرة تجي للصين عن طريق فيزا يسموها فيزا عمل، بزنس فيزا. بعد ما تجي هنا طبعا الفيزا العمل حاليا متوقفه، بس متوقفه يعني مؤقتا. اول مره تجي للصين نشرحها بصوره سريعه. بعدين تاجر لك مكان هنا، شلون انا ماجر هذا المكان. بعدين تخلي موظفين بي، على الاقل واحد مترجم، كمبيوترات لازم على الاقل واحد كمبيوتر. بعدين تقدم للحكومه انه هذا المكان اللي اجرته اريد اسوي مكتب. طبعا يحددوك الحكومه 60 متر او 100 متر او كذا، والمنطقة أيضا يحددوا لك إياها. بعض المناطق تصلح مكاتب، بعض المناطق ما تصلح. بعد ما تسجلها ينطوك فيزا، يقولوا لك هسه حاليا أنت صار عندك شركة، لازم شو تسوي؟ تخارج الصين، تخرج خارج الصين وترجع. طبعا القوانين مختلفة، دائما تختلف، مرات بيها خروج داخل خارج الصين ومرات ما بيها. اللي سويته أنا تخرج خارج الصين وبعدين تدخل بفيزا. اول مره ينطوك 6 اشهر، صرت انت مقيم بالصين. تخلص الست اشهر بعدين ينطوك سنه، اذا انت عملك قوي وحاويات وكذا وكذا تخلص السنه ينطوك سنتين. اذا صار عملك كلش قوي وعندك يعني جبت هواي عملات صعبه للصين تخلص السنتين ينطوك 5 سنوات، وهكذا. ما عندهم يعني اقامه دائميه نهائيا. والاقامه بالصين تدفع بفلوس، تدفع ضريبه وتدفع تامين، وهذا الشيء كل الاجانب والعرب يعانون من عنده، لان مو قليل يعني يوصل بالسنه من 7000 الى حتى 10 12000 13000 دولار، مو ثابت يعني. فانت لازم تعرف تدفع للدوله خلينا نقول 15000 دولار بالسنه للشخص الواحد. اذا عندك اكثر من شخص فتزيد المصاريف. هذا الجواب على استفسارك. ما هي مده وصول البضاعه من الصين لسوريا الرقه؟ وصول البضاعة الأغلب المحافظات أو الأغلب الدول إحنا نقول من 45 يوم إلى 60 يوم. إحنا خالين فد يعني فري تايم، يعني وقت على مود شنو نلحق نرتب البضاعة نشحنها. بعض البضاعة ما عندنا بالمستودع نشتريها، فإحنا نقول من 45 يوم إلى 60 يوم. أما الوقت الفعلي للشحن فهو من 20 إلى 28 يوم، الوقت الحقيقي يعني. أريد أبدي مشروع مربح بس مو كبير بمبلغ قليل، شنو رأيك وشنو اللي ممكن أقدر أبدي بيه؟ وردة الربيع بالنسبة للمبالغ الواحد يبدي بيها أكيد أي شغلة أو أي مشروع واحد يريد يبدي بيه بمبلغ قليل يجي على الإكسسوارات اللي هي مثل الخواتم، القلادة، الأقراط، اكسسوارات الشعر، اكسسوارات الوجه. هذه الاكسسوارات ما تحتاج لها مبلغ قليل وبنفس الوقت حلو بيعها. لكن ايضا بها طريقتين، البيع بالانترنت او البيع بمحلات. البيع بمحلات سهل، البيع بالانترنت الشغلات الصغيره لازم واحد يبيعها بطريقه مختلفه. يعني خلينا نقول يسوي طقم مثلا خاتم مع كذا مع كذا ب5 دولارات. عرفتوا شلون؟ السؤال اللي بعده، اغلب اللي يردون يشترون يخافون ينطون راس مالهم بدون اي ضمانات، ليش ما توفرون ضمانات مثل مبلغ بمصرف او يضمن تعاملكم مثل الاعتماد، وكذلك عقود تفضيليه تتضمن نوع البضاعه بالتفصيل والتفاصيل الكامله للشحن والموعد والعمولات والتامين والجزاء وغيرها، مو مجرد وصولات المكتب. استاذ احمد حبيبي، شوف احنا بالنسبه لنا ليش ناخذ احنا مقدما؟ انا بالصين ابيع البضاعه، ولو ابيع يعني البضاعه مثلا استلم عربون ومن توصل تنطيني او كذا، او مثلا ضمانات وهاي ما تفيد. حتى مليار مليارين ما يكفيني، لان هذا تشوفون بالشهر اشحن لي تقريبا 20 حاويه، مرات 10 حاويات. اشهر من الشهر حتى صارت عندي تقريبا اكثر من 30 حاويه. تخيل انت الحاويه الوحده تكلف 70 دولار 80 الف دولار، تخيل ايش قد يراد لي مبلغ. فاني دائما اخذ مقدما، اللي يعرفني واللي ما يعرفني اعرفه بنفسي. انا بديت سنه 2011 من تجي بالفيسبوك انزل سابقا شوف كل الحاويات انا اصورها بالصين من اشحنها، واصورها من توصل لسوريا نصورها، من توصل للعراق نصورها، من توصل لليبيا نصورها، من توصل للبنان نصورها. وممكن انت ايضا في شغله ثانيه اذا تريد تتاكد، مثلا تروح اذا انت كنت من العراق تروح المكتبنا ببغداد تشوف الحاويات من جاي توصل وتشوف الناس جاي تستلم بضاعتها، وهاي هي اكبر مصداقيه. الناس جاي تجرب وجاي توصل بضاعتها، والحمد لله والشكر هذا الشيء احنا ثابتين عليه. واكيد عندنا وصولات وعندنا ضمان، مكتبنا بالعراق يعطيك وصل، مكتبنا بليبيا يعطيك وصل، بلبنان بسوريا كل مكاتبنا
يعطوك وصولات مال ضمان على مود تضمن بها حقك، لكن دائما اقول لكم اني الوقت ما نقدر نسيطر عليه، دائما لازم تعرفون الوقت ما نقدر نسيطر عليه، الوقت مال الشحن يعتمد على الجمارك في الدولة، يعتمد على التصدير داخل الصين، فالوقت صراحة كلش صعب. لا يجي واحد يقول لي تاخرت بضاعتي كذبت علي، لا مو اكذب عليك، انا من هسه اقول من 45 يوم الى 60 يوم في حال الظروف الطبيعيه. محمد كريم، استاذ اللي ينجح بالسوق العراقي حاجه ضروريه ما متوفره بالاسواق، ومعمل انتاجي مواد أو الأولية متوفرة أو شيء جديد ينطرح ممكن يكون محتاج السوق، وهذه الأشياء ما جاي أشوفها باللي جاي توفروه. البضاعة اللي جاي نوفرها هي حسب اللي أحصلها. تعرفون الصين كل شيء بيها صحيح، لكن احنا عانينا من صعود بالأسعار، فما أقدر أشتغل بكل شيء، فأنا هسه أشتغل بالبضاعة اللي أنا أحصلها بسعر مناسب لو أحد المصانع هو يدعوني. أما بالنسبة للمشاريع فأنا سوقي مو بس العراق، يعني سوقي كثير دول، فأنا أنشر وأنت تشوف شنو اللي يناسب دولتك وتشتري أو تبدأ المشروع اللي أنت تريد تبدي به. يعني مثل ما تشوفون جتني فرصة سابقا مشروع الأكواب الورقية، بعدين مثلا قسم من الدول ما يشتغل عندهم، قسم من الدول لسه جاي يشتغل عندهم. يعني هسه عندنا العراق الأكواب الورقية شوية خفت لأن بيها منافسة بين التركي والصيني والإيراني والتصنيع العراقي. أما سوريا ولبنان فحاليا حركة كلش قوية على الأكواب الورقية. نجي اللي بعده، يقول الشحن على قبرص اليونانية أوروبا كم تكلفة الشحن والجمارك؟ كل الدول الأوروبية عندنا شحن، أما التكلفة فهذه لازم أول مرة تختار البضاعة ويحسب لك إياها الموظف على الواتساب ويقول لك السعر كم، لأن بضاعة مختلفة، وزن مختلف، آيتم مختلف، جمارك مختلف، سعر مختلف، شحن مختلف. فأول مرة تختار البضاعة اللي عندي. كل بضاعة عندنا نازلة بالفيسبوك شحن من الصين ياسر بابا، أو على اليوتيوب تكتب ياسر بابا الإنجليزي أو عربي، أو على الموقع الإلكتروني www.yasserbaba.com. عندنا أكثر من 1 مليون منتج، وكل يوم دا ينزل 20 أو 50 منتج جديد. فأنت تتابعنا وتختار البضاعة، بعدين تاخذ الصورة مال البضاعة تدزها للموظفين على الواتساب، والموظفين ينطوك أسعار الشحن. أقدر أصير وكيل بالموصل إليك؟ أحمد عباس حبيبي لا ما ممكن، كل دولة عندنا بيها شخص واحد، كل الدول عندنا بيها وكلاء. لكن بالعراق أنا عندي شريكي أستاذ عودة الدراجي، شريك شركة ياسر بابا بالعراق عودة الدراجي في بغداد، فما ممكن نفتح أكثر من فرع. لكن لو تحتاج أي شيء وأنت بالعراق تواصل مع شريك أستاذ عودة الدراجي. هل تقوم بالشحن لفرنسا وإسبانيا؟ الشحن موجود إلى فرنسا وإسبانيا، نعم مثل ما تفضلت سابقا بالجواب. يابا نريد شيل الحر قبل الصيف. تريد شيل الحر قبل الصيف يعني مثل شنو؟ مراوح مثلا، سبالت، تكييف، تبريد؟ سؤالك يعني مثل شنو اللي تريده يبرد؟ كيف الاستقرار في الصين؟ الاستقرار في الصين اكو عدة اقامات، حاليا موجود 2 فقط، يا اما دراسية، واذا دراسية ممنوع تعمل، اذا مسكوك تعمل يقول لك منع من الصين، منع دخول الصين 5 سنوات وسجن 15 يوم 10 ايام وغرامة مالية. اذا انت طالب وتشتغل ممنوع عندنا بالصين. الشغلة الثانية اللي هي مثلي اني تفتح شركة شحن مثل ما مسوي اني، وهاي تكلفك بالسنة من تقريبا 7000 الى 15000 دولار، يعني مبلغ مو ثابت. هذه اللي احنا دائما جاي نسويها، والناس هواي فتحت شركات مثل شركتي. السلام عليكم، عندي 5000 دولار شنو تنصحني اشتغل؟ محمود الحنين، انا سابقا سويت واحد فيديو قلت شنو الاهم، الفلوس لو الفكرة، وجاوبتكم انه الفكرة اهم من الفلوس. انت هسه عندك 5000، ما ممكن انا اقول لك تعال خذ باحذية ب 5000 دولار، يجوز انت تفشل بالمشروع وما تقدر تبيعها، فلازم انت تشوف شنو تقدر تبيعه، يلا بعدين انا اقدر اقول لك مثلا انصحك او ما انصحك. عرفت شلون؟ شنو تقدر تبيع؟ يعني قل لي ياسر انا اريد اشتري هذه الاحذية، راح اقول لك اني مثلا الاحذية هاي انت تريد تبيعها بالانترنت او بمحل او كذا، لكن راح اجاوبكم جواب مختصر. كل البضاعة الشعبية سهل بيعها. شنو يعني بضاعة شعبية؟ يعني عندنا تيشيرتات أقل من 1 دولار، هذا شعبي، يعني تيشيرت هو عليك بدولار، وقف السوق، تحرك السوق، ماكو بيع، اكو بيع تقدر تبيعه، على الأقل تقدر تبيعه ب3 دولارات أو ب4 دولارات. عرفت شلون؟ مثلا الأحذية الشعبية اللي تنباع تنزيلات، الشغلات الشعبية مو خطرة، الملابس الشعبية خصوصا الأطفال، بضاعة الأطفال، بضاعة الرجال، بضاعة الرجال والأطفال والولادي بناتي ذني شويه سهلات. اما النسائي لا، النسائي رد له واحد عنده خبره به. فالبضاعه الشعبيه
حلوه وتقدر تبيعها بسهوله. فاذا عندك انت $5000 ممكن تشتري مثلا ملابس ب$1000، احذيه ب$2000 كذا، وتسوي تنزيلات وتفتح لك محل. هذا مشروع ما يفشل نهائيا، لكن انا ايضا اقول لك لازم انت تعرف شنو تقدر تبيع قبل كل شيء. ما هي اكثر المشاريع والبضاعات نجاحا وكثرها طلبا في العراق وتحديدا من منتجاتك؟ اكثر المنتجات اللي الطلب عليها ممكن اقول لك الشهر اللي مضى اكثر شيء بعت شنو؟ اكثر شيء بعت انه الاحذيه اللي كان سعر الشليف $132 يحتوي 60 زوج، اكثر شيء بعته احذيه رجالي قياساتها من 39 الى 46. هذا اكثر شيء بعته، بس مو معناته انه هذا هو افضل شيء تبيع، لان اكثر شيء بعته معناته كل الناس اشترت من عنده، فانت لازم تشوف غير شيء. بس انا دائما شو اقول لك؟ انه تتابعون المنتجات اللي انشرها، شوف انت شنو اكثر شيء الناس تعطي اعجاب عليه، شنو اكثر شيء الناس تعلق عليه، شنو اكثر شيء تقدر تبيعه انت. هذه افضل شغله. انت سالتني انا جاوبتك شنو اكثر شيء بعته، لكن اكو شغلات مرات تنزل غريبه ومثلا انت تبيعها براحتك. السلام عليكم، ممكن تنظيم قوائم بالاسماء كل حاويه ووقت شحنها؟ الجبوري وسام، احنا بالفعل عندنا قوائم كل حاويه تطلع بها ملف، والملف يصير عند صاحب الدوله. يعني مثلا بغداد عنده ملف، لبنان عنده ملف، ليبيا عنده ملف، دبي عنده ملف، قطر عنده ملف، كل واحد تطلع الشحنه تلقاها عند مكتبك. فانت اذا من العراق مع مكتب بغداد الملف، وما نقدر نعطيك الملف هو واسماء الزبائن، مستحيل، لكن انت من تسالهم ممكن يقولوا لك حاويتك وصلت ما وصلت بالجمارك، هاي الامور. نريد جلافات بيش الحاويه. بالنسبه اذا تريد بضاعه جلافات حاويه كامله، يعني اكو فد شغله جدا مهمه. كلش صعب تقول لي السلام عليكم اريد كذا هيج حاويه، لان اغلب البضاعه بها وزن وبها قياس ومع كيس، وقطعه بكيس بسعر، قطعه بدون كيس بسعر، بها سليفان بسعر، بها كارت بسعر، بها مواصفات كلش هواي. فهذا صعب بالبث بالفيديو، فلازم تجي انت على الواتساب حتى نحاولك مع احمد الساعدي، ولازم تكون جاد. يعني اذا واحد مو جاد يأذينا جدا، يطلع الموظف للسوق او يتواصل مع المصنع ويجيب ويودي وهاي، وبعدين تطلع مو جاد. فالسؤال هذا لازم يكون سؤالك جاد على مود تتواصل ويانا. وعليكم السلام ورحمه الله. خالد البصري، كم يوم وتوصل الحاويه من الصين الى العراق او الامارات؟ قلت لك موعد الحاويه التوصيل الحقيقي من 20 الى 28 يوم، لكن انا اقول من 45 يوم الى 60 يوم حتى الحق اجهز البضاعه اشتريها عندي ما عندي من هذه الامور. هل توجد نماذج للبضاعة اللي تعرضها لدى وكيلكم في العراق؟ البضاعة اللي جاي يعرضها هي أصلا هسه طالعة بالصين، يعني إذا دز نموذج للعراق ما تلحق توصل وتخلص، لكن بعض الحاويات اللي توصل للعراق أو توصل لغير دول بها بضاعة زيادة. فإذا تريد تشتري مباشر تروح المكتبنا بالعراق ببغداد، راح يظهر عندكم الرقم، شريك أستاذ عودة الدراجي، هذا رقم الهاتف مالته، ممكن تتصل عليه وتشوف شنو البضاعة اللي تفيدك وتشتريها مباشرة. أبو علي، ماكينة عصر حبوب استخراج زيت ايش قد ابو علي حبيبي، الماكينه اللي تستخرج الزيوت، اذا تقصد زيت الزيتون فزيت الزيتون المكان مالته كبيره موجوده عندي، اما اذا تقصد ماكينه صغيره فهي اسعارها 200-210 دولار. الماكينات الصغيره تعصر كل شيء تحوله زيت عدا الزيتون، لان الزيتون لازم الى ماكينات خاصه تطلع النواه مالته يلا بعدين نعصر. فاذا تسال على حبه السوداء، حب عين الشمس، عندك الخضروات، زيت شنو، زيت حب الشمس، زيت الكزبره، زيت الكذا، زيت بعد شنو عندك، زيت الزيتون اللي بدون نواة، هذه موجوده عندنا ماكينه صغيره ودرجه اولى كلش مضبوطه، 200 الى 210 دولار سعرها، ممكن تتواصل واتساب ونعطيك تفاصيلها. سيف يقول رجاء رد على الواتساب. احنا بالنسبه لنا الواتساب جدا طبيعي التاخير عندي، يعني اذا ترسل رساله يتاخر عليك يوم يومين 3-4 هذا شيء طبيعي، مو تاخير من عندنا ولا تقصير من عندنا. واما احنا حاليا باليوم نستقبل من 10 الى 12 الف رساله، نعم ما ابالغ الله يشهد، 12 الف رساله، 10,000 رساله باليوم. فتخيل انت اذا كل رساله دقيقه ايش قد يراد لك. طبعا عندنا هواي موظفين، ما اعرف يعني 7 أو 10 موظفين حتى ما اعرف عددهم، كلهم يردون على الواتساب مالتي وانا ايضا ارد عليه، لكن التاخير عندنا طبيعي. فانت اذا تريد تستورد من الصين لازم يصير عندك شويه صبر وتنتظر لين زخم هوايه، فاحنا نرد لحد ما نوصل لك ان شاء الله. لماذا لا يوجد شحن الى المغرب؟ لا يوجد شحن الى المغرب لان احنا ما عندنا مكتب بالمغرب، لسه ما فتحنا مكتب للمغرب، وما عندنا شركه جمارك بالمغرب تكمل الجمارك، وايضا الجمارك عندكم جدا مرتفعه وصعبه،
فالمغرب وتركيا ومصر حاليا موقفيها نهائيا، ما نشتغل معاهم الى حد ما نسيطر على باقي الدول. محمد الكبيسي كل الاحترام لك، شكرا حبيبي. السلام عليكم ورحمة الله. زهير يقول إذا بالإمكان سعر ماكينة ليفة حمام. ماكينة ليفة حمام ما عندي، لكن إذا أنت جات تتواصل معنا واتساب ممكن نخصص لك واحد موظف يوفر لك إياها. كم تكلفة الشحن إلى سوريا حلب؟ ما عندي شحن إلى حلب، أعتذر من عندك، لكن عندي شحن إلى بعض المدن. بالنسبة لأسعار الشحن، أسعار الشحن لازم تختار البضاعة حتى نعطيك أسعار الشحن مع الجمارك. أسعار الشحن عندنا مثل سعر الدولار، صاعد نازل مو ثابت، فتتواصل واتساب. سيد طارق جزاك الله خير سيد حبيبي رحم الله والديك. كم تكلفة الشحن إلى لبنان وكم الوقت؟ موسى أشقر، بالنسبة للتكلفة مال الشحن أول شيء تختار البضاعة ترسلها على الواتساب حتى يحسبوا لك أسعار الشحن، لأن أسعار الشحن مو ثابتة على حسب نوع البضاعة ووزنها وحجمها. أما الموعد أنا بالنسبة لي شركتي تشحن من 45 يوم إلى 60 يوم، لكن بعض الشركات تشحن أسرع من هذا، لأن أنا أجمع البضاعة وبعدين أشحنها. يعني هذا الزبون متر، هذا مترين، هذا 3، فكل 7 أيام 4 أيام أطلع شحنة إلى أغلب الدول. موسى علوش، شلون تعلم وياك الصين هم عندهم شلون تعامل الصين وياي؟ عندهم عنصرية؟ لا، الصين دولة كلش حلوة وشعب الصين جدا طيب الحمد لله والشكر، ما عندهم اي عنصرية ويحبونه وتعاملهم كلش حلو، يعني الحمد لله والشكر، هذه نعمة فضيلة. ظافر النعيمي، شلون ممكن واحد يزيد دخله بأسرع وقت ممكن، وكيف واحد يداور رأس ماله بالسوق؟ والله استاذ سؤالك هذا يعني جدا صعب ما اقدر اجاوب عليه، بس هي احنا مشروعنا هو مشروع تجاري، فانت اذا تريد تكثر اموالك فلازم تعرف شنو البضاعه اللي تقدر تشتريها، شنو البضاعه اللي تقدر تبيعها. اول شيء لازم تعرف شنو البضاعه اللي تقدر تبيعها قبل لا تجي الياسر، قبل اي شيء. يعني ممكن تشتري بضاعه من السوق وتربح بيها، فهذا انت لازم يعني خلينا نقول تفكر به. لكن اكو فد مشاريع انه انت ممكن يعني تفتح لك مول صغير او محل صغير وتجيب لك فد اسم. انا دائما اقول لكم يعني ممكن تجيب لك فد اسم خاص بيك، تجيب بضاعه مختلفه على السوق، ممكن تربح بهاي الشغله لان بضاعتك مختلفه على السوق. اما اذا تجيب بضاعه موجوده بالسوق بالفعل فليش الناس تشتري من عندك؟ احتمال يعني البيع ما يصير عندك، فلازم شويه تتميز. انا باعت حواله من اسبوعين ولهلا ما وصلت، معقوله؟ زكريا حبيبي سؤالك ما اقدر اجاوب عليه لان ما اعرف انت من يا دوله، لكن من هو الموظف اللي متواصل معك او المكتب بلبنان بالعراق؟ شكلك لبنان او سوريا، فلازم تتواصل مع مكتب لبنان او سوريا اذا انت من هذه الدولتين على مود يجاوبوك حوالتك وين ليش ما وصلت. اما اذا انت محول من دوله اوروبيه دولار مباشر للصين فمرات تتاخر طبيعيا، واذا ما وصلت خلال 4 ايام او 5 ايام فترجع على البنك حتى يسوي لك اشعار مره ثانيه. وعليكم السلام ورحمة الله حبيبي من الأردن، الله يسلمك ويبارك بيك، شكرا. لطفا لا أمرا، أنا من الأردن وأرغب بالبدء في مجال التجارة من الصين ولو على الخفيف، ما طريقة للبدء؟ بالنسبة للأردن حاليا أنا أشحن للأردن فقط الأحذية، فقط الأحذية، ما أقدر أشحن غير شيء لأن الأحذية ضبطت الأمور مال الجمارك مالتها، أما باقي البضاعة فحاليا ما أقدر. أما بالنسبة للكميات ما عندي مشكلة، كارتون كارتونين 5 أي كمية تريدها. بالنسبة للأحذية ما عندي مشكلة، أحذية ولادي نسائي رجالي فقط أحذية، باقي البضاعة لسه ما مشيت أمور الجمارك. أبو علي النعيمي، تركيا لسه والله ما بدينا الشحن. شوف تركيا ومصر والمغرب ما عندي شحن، لكن اذا انت تريد استلام داخل الصين او عندك شركه شحن ممكن يجون المستودعاتنا او حتى نشحن لهم. لحد الان ما كملنا هذه الدول بسبب الجمارك وقانون الجمارك عندكم. اخي ياسر انا حاب اشتغل بس ما اعرف شنو اشتغل وبشنو ابدي وكيف راح اختار نوعيه البضاعه والعمل. بالنسبه للمال عندي مال ولكن فكره المشروع وفكره البضاعه ما اعرف، وكل شيء عندي مخاوف، كلش عندي مخاوف من الفشل. صراحه كل واحد عنده مخاوف من الفشل، حتى انا بالصين عندي مخاوف من الفشل، بس يعني اكو قرارات ممكن تاخذها. خلينا نقول انا اليوم عندي 10,000 دولار واريد ابدي مشروع، خليني ابدا ب1000 دولار، صحيح؟ ابدا ب1000 دولار كذا بضاعه، ب1000 دولار كذا بضاعه، ب1000 دولار كذا بضاعه، ب1000 دولار كذا بضاعه، اصرف 4000 دولار بمختلف بضاعه. فاكيد بعدين انت شنو تعرف يعني يا بضاعه مشت عندك تستمر عليها. ودائما انا انصحكم اللي عنده خبره عنده خبره، اللي ما عنده خبره ممكن يتعلم. كيف يتعلم؟ يعني اروح للسوق اتمشى بالمنطقه بالمكان اللي اريد اشتغل به، اشوف الناس جمهوري شنو. اذا انت تفتح محل طبعا جمهوري شنو؟ الجمهور مالتك جمهورك شعبي، جمهورك رجال،
جمهورك اطفال، جمهورك طلاب مدرسه. من هذا انت ممكن تعرف شنو تختار. اذا كانوا جمهورك مدرسيه مثلا اطفال، فتختار الالعاب اللي هي العاب على شكل قلم او كتب او كذا. اذا كانوا جمهورك طلاب كبار، فممكن تختار الهدايا او الشغلات اللي بين الهدايا وبين الدراسيه. اذا كان جمهورك لا غير شيء نساء، فتختار الشغلات اللي تمشي مع النساء. اذا كان جمهورك نساء شعبي، فشنو الشغلات الماشيه؟ مثلا الصنادل، تجيب صنادل رخيصه. اذا كان جمهورك نساء بمنطقه راقيه، ممكن تشتغل بالحقائب النسائيه. اذا كان جمهورك نساء بمنطقة راقية، ممكن تشتغل بالصنادل الغالية اللي تبدي سعرها $10 $15. عرفت شلون؟ اذا كان جمهورك رجال شعبي، فتشتري الملابس الرخيصة. اذا كان جمهورك رجال شعبي، ممكن تشتري شنو؟ ساعات رجالية رخيصة اللي تنباع ب$5000 $7000، يعني $4 $5. عرفت شلون؟ فانت تسوي دراسة على الموضوع قبل لا تبلش. سيد بسيم: اريد الواح الطاقه الشمسيه مع ذكر السعر. هذه موجوده عندنا على الواتساب، تجي على الواتساب نعطيك القائمه الالواح الطاقه الشمسيه، شنو سعرها وشنو تفاصيلها. طبعا البيع جمله فقط، يعني ما عندنا مفرد. سؤال هام: عند الشحن الى سوريا ما هو السبب في عدم توصيل البضائع الى دمشق وباقي المحافظات؟ بالنسبه لسوريا للاسف قسم من المحافظات نقدر نوفر لها البضاعه لان جماركها معتدله. قسم من المحافظات جماركها سعر خيالي خيالي خيالي، يعني فوق المتوقع. فما قدرت حل. يعني تصور تكرمون انه حذاء خلينا نقول $1 انا ابيعه $1.50 وشحنه $3، فيصير السعر مالته خيالي. فما قدرت اضبط على هذه المحافظات. كم تكلفة المنتج للعراق مثلا اذا حاوية كاملة؟ معاذ حبيبي، سؤالك لازم انت يعني تنطيني اياه تفصيل. يعني شنو حاوية كاملة؟ حاوية أحذية، حاوية اكسسوارات، حاوية مواد منزلية، حاوية شنو؟ لأن الحاوية هي مجرد يعني شيء فارغ، يعني هي وعاء فارغ. شنو تخلي بيها؟ فشنو تخلي بيها هو هذا اللي يطلع لك السعر. اكو حاوية $10,000، اكو حاويه $30,000. يعني الحاويات المواد المنزليه تقريبا اللي ينباع حاجه بلف ما حاجه بلف $30,000 الى $35,000. عندك حاويات الاحذيه توصل $40,000. عندك الحاويات المختلطه توصل $80,000. عندك حاويات المواد الانشائيه توصل $100,000. المواد الانشائيه والخلاطات والحنفيات. فلازم اعرف شنو تقريبا، يعني شنو فكرتك. هل يوجد شغل شحن الى امريكا؟ الى امريكا نعم، الى امريكا عندنا شحن لكن مو كل البضاعه. فانت تختار البضاعه وتجي على الواتساب حتى نقول لك هذه البضاعه شنو جماركها، لان قانون امريكا شويه مزعج. لازم تختار البضاعه واحنا ناخذ هذه اللسته نعطيها للجمارك وبعدين نرجع لك خبر ونعطيك السعر. اراسل بالواتساب اسبوع يلا تردون بجواب، وبعد 3 ايام تردون بغير جواب. اول شيء احنا بالواتساب عندنا عده موظفين، يعني يمكن 7 أو 10 موظفين من معاهم اني. التاخير عندنا طبيعي، لكن انت يعني حاول من ترسل رساله ترسلها واضحه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، اني من كذا اريد كذا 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 كذا، حتى احنا نقدر نجاوبك. لان مرات انت تدز السلام عليكم، موظف يقول لك وعليكم السلام، تقول اريد كذا ومثلا ما تنطي السؤال مالتك. فدائما نرجو تكتب سؤالك واضح او مقطع صوتي على مود احنا نقدر نجاوب عليك بافضل طرق واحسن طريقه. بالنسبه لسوريا لازم تعرفون كل رسائل سوريا ما جاي توصلنا على الواتساب، لان الواتساب اللي عندنا واتساب مال الشركه مسوين، احنا طالبين واتساب نسخه خاصه من شركه واتساب اللي هي محظوره بسوريا. كل رسائل سوريا ما جاي تطلع عندنا. فاذا انت من سوريا تتواصل حصرا مع علي شبوط وكيلنا في سوريا، او على الفيسبوك ما عندنا مشكله. هل لديك الشحن الى اوروبا؟ بالنسبه للشحن الى اوروبا نعم عندنا شحن الى اوروبا، بس ما نحتاج وكيل لان اوروبا ما تحتاج بها مكاتب. اوروبا مو نفس باقي الدول، الحوالات كلها $، مو نفس مثلا ليبيا او العراق او كذا يجمعون الحوالات ونحتاج مكتب حتى يحول الحوالات، لا. والبضاعه ايضا من توصل للزبون، يعني فما يحتاج عندنا مكاتب، ما نحتاج. الا الكويت كم يكلف؟ هو شنو يعني شنو الكويت كم يكلف اي بضاعه؟ ممكن اعرف كم وكيف؟ ما اعرف، بس احنا عندنا شحن للكويت. اريد اشحن الى لبنان، ما هي الاجراءات وكيف تتم طريقه الدفع، وهل انا مضطر ان ادفع قبل ان استلم، وما هي الضمانات؟ بالنسبه للبنان وكيلنا موجود يمك احمد حمود في بيروت، هو الضمان.
انا سابقا كنت بلبنان، واني واحمد حمود حبيبي عزيز علي صديقي فتحنا الشركه بلبنان وسجلناها ووصولات عندنا رسميه. فانت الدفع مقدما؟ نعم اكيد. ليش اخذ مقدما؟ لان انا ابيع اسعار رخيصه وما احمل كثير، ولهذا السبب اخذ المبلغ مقدما. والمبلغ اللي جاي اخذه مو الي، يعني المبلغ انا جاي اخذه جاي ادز لك بيه البضاعه، فالبضاعه اللي تبقى بالطريق هذه هي فلوسك بالطريق. عرفت شلون؟ فتتحمل التاخير 45 يوم 60 يوم، مرات حتى اكثر، اكون صريح معاكم. فمن توصل لك البضاعه، اذا اني لا سامح الله مثلا خلينا نقول مثلا صار شيء على البضاعه غير التاخير، انا اتحمل مسؤوليته، انا اضمن وصول البضاعه. اما التاخير فانا اقول لكم دائما انه 45 يوم ولا 60 يوم في حال الظروف الطبيعيه. اما الضمانات كل الدول عندنا بها ضمانات، تروح تستلم وصل. واذا تريد انطيك ارقام اشخاص من لبنان، يمكن عندنا 20 او 30 زبون من لبنان استوردوا من ياسر بابا ووصلت بضاعتهم ومتشكروا من عندنا، وانا جدا اتشكر من عندهم على هاي ثقتهم ان شاء الله. علي انور، ايش قد سعر جهاز الليزر مال هدايا؟ سؤالك يقول جهاز الليزر مال هدايا. اعتقد انه انت تريد جهاز ليزر يطبع على الهدايا، صحيح؟ اذا كان عند يعني سؤالك جهاز ليزر يطبع على الهدايا، فاصغر جهاز ليزر ممكن تاخذه هو ب $300 اللي ممكن يطبع على الهدايا بس ما يطبع على المعدن. لو مفصل لي سؤالك كان ممكن انا اجاوبك افضل، لكن اذا تريد ادخل على اليوتيوب اكتب ماكينات ليزر ياسر بابا، فراح يطلع لك واحد فيديو انا ناشر به كل الماكينات من اصغر ماكينه الى اكبر ماكينه. راح اعرض لكم اياه هسه بشيء سريع، يعني راح احكيها بالصوت. عندي ارخص ماكينه ب $300، وعندي ماكينه ب $550، وعندي ماكينه راح اعطيكم تفاصيلها. ال $300 ممكن تطبع على الشغلات الكرتون، علبه كرتون، هديه، حزام، محفظه، هذه ب $300 ماكينه ليزر فراشه اسمها. عندي ب $550 ماكينه ليزر مساحه عمل 30 في 20 قوة 40 واط، ممكن يعني تشتغل حلو وتقطع ايضا MDF 1 إلى 2 ملم تقريبا. عندي اكبر من عدها ب $1450 او $1460 مساحه عمل 40 في 60 قوه 60 واط، اللي هي يعني انصح بها. ماكينه تقريبا كبيره تصير شويه شيء يعني متر. هذه ماكينه انتاجيه ممكن تصنع بها عالم من الامور. ماكينه انتاجيه كلش رائعه، وان شاء الله اسوي لكم واحد فيديو خاص بس على هذه الماكينه، لان الماكينه جدا ممتازه وانا اشتغلت بها سابقا. اكو بعد ماكينات غيرها لحد ما نوصل للفايبر ليزر. انتظرني انزل واحد فيديو مفصل، وانا منزل سابقا فيديو سنه 2015 نزلت فيديو انا موجود باليوتيوب عندكم، بس تكتب ماكينات ليزر ياسر بابا تطلع لك 2015. بس هسه راح انزل لكم فيديو احدث وان شاء الله اوضح يكون. محمد يقول ناصب علي وهذا حرامي، وبعدين واحد ثاني نفسه كاتب هذا حسابي الثاني وانت حضرتني. نعم صحيح انا حضرتك اليوم، انا حضرت اثنين. ليش؟ هذا الشخص استورد من عندي احذيه ووصلت الاحذيه وبقى يكتب بالفيسبوك، فدخلت عليه على الخاص وحكيت وياه. ايش قال لي؟ المحادثه موجوده اللي يريدها ما اطلعها. قال لي من السويد طبعا، هو قال لي انتم ضحكتوا علي وكذا وكذا، فانا صورت له فيديو قلت له هاي البضاعه تريدها؟ ايش قال لي؟ قلت له تريدها لو ارجع لك فلوسك؟ مو حلو تروح تحكي بالفيسبوك. فقال لي لا شحن لي اياها. شحنتها له، هسه البضاعه بالطريق، هسه رجع يعلق بالفيس انت كذاب وانت حرامي. عيب يا اخي، خلوا عندكم شويه ثقه. تاخير صحيح، تاخير يصير بالشحن، بس كلمه حرامي نصاب هذه كلمه كبيره. النصاب اللي هو ياخذ فلوسك وما يدز لك بضاعه، بس اما دا ياخذ فلوسك ويدز لك بضاعه وتتاخر بالطريق، هذا معناته امور شحن، هذا مو نصب. حرام انت، ترى انا ما بريد ذمه اي واحد ما بريد ذمه. يعني ما يصير انت يوميا تدخل نصاب. عيب. لو حقيقه احكي. يعني انا سابقا سويت فيديو وقلت يعني واي ناس لقيتهم كاتبين 56 انت لا تعرفني، ولك اقعد واسكت، لا تعرفني. لا هاي من شفتوا ياسر صعد وصارت عنده ملايين المتابعين والحمد لله والشكر. انا بالنسبه لي دائما اقول لكم انا نيتي انه اخدم الناس، والله نيتي انه اخدم الناس. ما عندي مشكله انت اكتب حرام اكتب اي شيء، المهم انا علاقتي مع الله سبحانه وتعالى، انا مع الله نظيف. انا اصلا جاي احب اساعد الناس. يعني البضاعه اللي اقدر ابيع كميات قليله، جاي اجيب حاويه كامله اخليها بمستودعي، وجاي ابيع اثنين كرتون، واحد كرتون. والله هذا الشيء صعب يعني ومتعبنا صراحه. يعني انا افضل ابيع 50 كرتون 100 كرتون، بس انا احب
الناس تصعد مثل ما انا صعدت، مشروع صغير والله يوفقك، شويه شويه تصعد، وهذا شيء حلو. يعني انا افتخر من واحد يصور لي فيديو يقول لي ياسر انا بعت واستفاديت ويرجع يشتغل من عندي. واكيد اكو ناس هوايه مستورده من عندي ووصلت بضاعتها، واكو ناس وصلتها بضاعتها يا ياسر ترى البضاعه وصلتني نقص، وصلتني كذا. اي تعال شنو النقص عندك، صور لي فيديو، شنو المشكله عندك. تعرفون هذا العمل يصير به اخطاء، يصير بي مثلا مرات كارتون ب 100 طلع عنده 99 وحده نقص مسروقه بالجمارك يصير. فانت من تكتب حرامي، ليش تكتب لي حرامي؟ انا مو متواصل معك على الواتساب وقلت لك فيديو وهاي البضاعه انشحنت، ليش يعني؟ اذا على الوقت فاني قلت لك سابقا البضاعه تاخرت وكذا وكذا. اما اذا انت يعني ما اعرف السبب صراحه، ما اعرف يعني ليش ما عندكم ثقه بالاخرين. واني مو هسه فاتح، يعني انا من 2011 لحد الان، معقوله من 2011 لحد الان وهذا الشغل كله كذب، والبث المباشر والحاويات اللي جاي احملها والحاويات اللي جاي انزلها. انا طبعا ابيع اسعار رخيصه اربح قليل، بس ابيع كميات هوايه، ولهذا السبب الحمد لله والشكر يعني خير من الله وابيع هوايه. ودائما احنا ليش باليوم تجينا 10,000 رساله 9,000 رساله؟ من وين؟ ليش؟ نحب نخدم الناس والحمد لله والشكر اسعارنا حلوه، بضاعتنا مقبوله. واذا تشوف انا جاي اطلع بث مباشر اذا بضاعه حلوه اقول حلوه، اذا بضاعه مو حلوه جاي اقول لكم مو حلوه. فطبعا انا حضرتك واعتذر من عندك لين حضرتك، بس يعني شو اسوي؟ انت جاي تقطع رزقي، يعني كاتب لي ب10 منشورات حرامي حرامي حرامي، وهذا شيء مو صحيح. عرفت شلون؟ ولهذا السبب انا حضرتك وانا اعتذر لين حضرتك يعني صراحه، بس هذا باب رزقي. من تجي انت تتجاوز علي وتكتب تعليقات بكل منشور كاتب تعليق، يجي واحد زبون يجوز ما يعرف، والناس للاسف يعني اكو بعض الناس اول ما يدخل يشوف انه واحد كاتب حرامي شو يسوي؟ يقول لي ها حرامي رسم. ولك انت يعني مع الناعقين تنعق مع الناعقين غير تتاكد، ما يصير هذا قطع شو اسمه، هذا الاعناق ولا قطع الارزاق. وان شاء الله يا رب يعني ما طول نيتي صافيه مع الله سبحانه وتعالى، الحمد لله والشكر. آخر تعليق قبل 16 دقيقة كتبه يزن، وهو آخر تعليق. لو واحد يريد يبدأ التجارة من الصين من البداية، من البداية شلون يعني؟ راح أحكي لك قصة ولو الفيديو صار طويل، بس أنا أحب يعني أجاوب على الاستفسارات. طبعا هذا شو اسمه، هذا الفيديو هسه اللي جاوبنا عليه قبل 18 ساعة كان شو اسمه، كان الاستفسارات مالته على الفيسبوك. الفيديو راح ينزل على اليوتيوب، هذا الاستفسارات على الفيسبوك كلها نزلها على اليوتيوب. الفيسبوك راح اخليه بس للبضاعة، استفسارات جواب جولات الصين كلها راح اخليها على اليوتيوب، لان صراحة الدقة مال اليوتيوب احلى واوضح واقدر اسوي بالشغل مرتب. فبالنسبة لشلون ابدا التجارة، انا دائما قلت لكم خصوصا الشباب اللي ما عندهم راس مال، تروح تشتغل شغلة تدبر لك كم فلس، 100 200 300 400 500 دولار ايش قد تقدر، وتبدي مع ياسر. انا قبل فتره نشرت ساعات يد بدولار واحد، ساعه بدولار نشرت، قلت 600 قطعه ب 600 دولار. فاذا ما تقدر تشارك انت وواحد ثاني كل واحد 300 ساعه، ساعه عليك بدولار، يعني ابسط شيء تقدر تبيعها ب4 دولارات. عرفت شلون؟ يعني ايش قد راح تربح؟ راح تربح 4 اضعاف. خلينا نقول واحد من الاضعاف راح تصرف اعلانات بالفيسبوك، او الصرفه مثلا تاجر لك فد شي مكان، فيبقى عندك ربحين. هاي ربحين راح مصاريف، خلينا نقول يبقى عندك ضعفين. فضعفين يعني اذا تشتري انت ب 300 دولار راح تصير 1200 دولار. التجاره مو صعبه يعني، ما لا تصعبون الموضوع، الموضوع جدا سهل، بس يراد لك انت تقول يا الله، تتوكل على الله وتبدا. واذا عندك 1000 دولار استورد ب 200 دولار، لا تستورد بها كلها. او اذا عندك 1000 دولار استورد ب 200 من هاي، ب 200 من هاي، ب 200 من هاي، نوع. اذا انت يعني شنو مثلا تريد تعرف ياها اللي يمشي، نوع. ودائما لا تذب فلوسك كلها بتجاره وبعدين تخسر وبعدين تتاذى. فحاول تجرب اكثر من شغله اكثر من شغله. والى هنا ينتهي الفيديو مالتنا، ونعتذر عن التاخير. شكر خاص لخلف الكاميرا اختنا وحبيبتنا الهام، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.